30 سنة في الحج الماضي، ولاني قادر يوم انساك. إن شاء الله تكون على ولدك راضي، إن شاء الله تكون في الجنة هناك. يا أبويا نهاري بعدك ليل، يا ليتني يا حبيبي قبالك وافرش لك خدي على الأرض وخلي الخد التاني نعالك. 30 سنة وأنا أبكي عليك، حنين وشوق لتراب رجليك. أنا لو كان يا أبويا بيدي كنت اختار الموت على بعدك، وكنت بكل خضوع الدنيا أحني راسي وابوس على يدك. كنت ألمك هنا في دراعي وأغيب نفسي في أحضانك، واحكي لك عن كل أوضاعي واروي الضما من نهر حنانك. 30 سنة ما هي شيء قليل يتفارق فيها خليل وخليل. شوف قديش وحشني كلامك، وانا واخواتي وامي معاك تجمعنا في ظلك ومقامك، والكل يتسابق لرضاك. وانت تمسك لي الابريق تقول يا ضنايا تعال اتوضى، نصلي الفجر ونفك الريق ونشيل الزنبيل نتقضى. يا اغلى من الروح والدم، يا أحلى ما نطق الفم، ليتيمك ما يملى مكانك، لا خال ولا عمة ولا عم. انت لحالك كون لحالك، يا مغرقنا في نهر فضالك. شوف كم سنة وانت بعيد واحنا بنتمتع في حلالك. 30 سنة واليوم ب1000، يا أندى وأطرى وأعطر كف، ترخص لي الغالي وتعطيني من قلبك حتى تهنيني. لو توبك كنت تسخى تبيعه، لو جلدك حتى تغطيني. من ليلة من هز المهد وفي عيونك احنا الأحلام، ولو جانا لو لفحة برد تسهر انت واحنا ننام. 30 سنة وانت يا غالي عمرك ما فارقت خيالي. كنت أشوف الدمعة في عينك، كنت أشوف الدمعة في عينك، وأنينك في الصدر حبيس، وانت تقول لي بيني وبينك نفسي أشوفك يا ابني عريس. نفسي أشيل ولدك بيدي والفرحة دم يملى وريدي، وأقدم فدنه وأسميه وأقول للناس شوفوا حفيدي. 30 سنة يا وجه السعد فيها صغيرك أصبح جد. شوف أحفادك شايلين اسمك بلونك وشعرك وتكوين جسمك، رسمة وجه الواحد فيهم ما تفرق شعره عن رسمك. سامحني يا أبويا أنا قصرت، وطبعا ما أقدر أوفيك. الله يغفر لك ويسامحك ودايم في الجنة يخليك. 30 سنة وأنا أدعي المولى ما تواكل الفردوس الأعلى. يلي أبوك لسه موجود، يلي أبوك لسه موجود، يلي أبوك لسه موجود. ألحق أقرب ألصق فيه، الفرصة لو راحت ما تعود. بيع الدنيا عشان ترضيه، أسمع منه دعوة كريمة، والحق أكسب رضا والديك. ما في الدنيا شيء له قيمة يساوي كلمة يرضى عليك.